السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين باك اكزومات. اليوم غنخدم معكم تمرين جديد في درس دراسة الدوال بلوتو، في كذلك التكامل. تمرين مهم بزاف، سورتو فيه بزاف ديال لي زابليكاسيون ديال الدرس تاع دراسة الدوال، دراسة الاتصال، دراسة الاشتقاق تاع الدالة، جدول التغيرات. عندنا كذلك دالة فيها التكامل. بون، تمرين مهم جدا. هو تمرين خديته من وطني، ما بقيتش عاقلاش من عام واش 2013 ولا 2014 واش نورمال واش غاتراباج، ما بقيتش عاقله. المهم هذا تمرين تيب باك فيه 3 ديال الاجزاء. اليوم غنخدموا جزئين فقط، وان شاء الله في اون اوتر فيديو غادي نخدم معكم الجزء الثالث، حتى هو مهم، فيه متتاليات حتى هي مهمه جدا. دونك بحال هذا الشكل علاش كيتحط تمرين تاع الوطني اللي كيكون فيه الدوال، تبين الاتصال، اشتقاق etc. دونك على بركة الله نشوفوا الجزء الاول. الداله اللي معطيه لينا فيه داله اش معرفه على المجال الواحد بلس لانفيني بما يلي x موان 1 على x ln دو x، وعطاو لينا القيمه ديال اش دو 1 كتساوي 1. السؤال الاول طلبوا منا نبينوا ان الداله اش متصله على اليمين في 1. سؤال بسيط. دائما الاسئله الاولى كتكون اسئله تمهيديه بسيطه، غير باش تبداو بشويه بشويه. دونك سؤال ألف يبين أن اش متصلة على اليمين في 1. دائما نتوما في البروبيون ديالكم كتكتبوا لوبجيكتيف ديال السؤال. طلبوا منا نبينوا ان الداله اش متصله على اليمين في 1، دونك كتمشيو تكتبوا في البروبيون شنو مطلوب منا نبينوا بصيغه اخرى. يعني باش غنبداو نبينوا ان الداله متصله على اليمين في 1، كيرجع اننا نبينوا ما يلي. نبينوا ان لا ليميت، نحسبوا لا ليميت كونت x تون فيغ 1 بلس، لان طلبوا لنا على اليمين ديال h دو x، خاصنا نتلقاوها كتساوي h دو 1 اللي هي 1 كيف ما عطاونا في المعطيات. هذا هو لوبجيكتيف. ديما حطوا لوبجيكتيف ديال لا كيسيون قدامكم باش يسهل عليكم كيفاش تبداو ديجا لا ريبونس، ويسهل عليكم تلقاو الجواب ان جينيرال. فوالا، دونك هادشي باش غنبداو نحسبوا لا ليميت دو اكس دو اش دو اكس كونت اكس تون فيغ 1 بلس. قبل ما نبدا غادي ندير واحد التغيير متغير بسيط، ماشي تغيير متغير، غير غنوضع هاد اكس الين دو اكس كيساوي واحد الداله جديده نسميوها مثلا في دو اكس، غير باش نبسط في حساب النهايه غتشوفوا علاش. دونك اول حاجه غنديرها نضع في دو اكس كتساوي اكس الين دو اكس، وغادي نمشي نحسب لا ليميت عادي كتساوي لا ليميت كونت x تون فيغ 1 بلس ديال x موان 1 على x ln دو x. هنا شنو غندير؟ غادي ندير المقلوب. هذه ممكن نكتبها على شكل مقلوب، 1 على x ln دو x على x موان 1. الوغ هنايا غادي تشوفوا شنو غندير. كاين واحد لو بيتيت استوس هنا. غوماركون كو، نلاحظ ان عندنا في المقام x ناقص 1 ياك، وهنايا في البسط عندنا في دو اكس. دونك حبذا لو كان عندنا هنايا في دو اكس موان في دو 1، باش تكون عندنا في دو اكس موان في دو 1 على اكس موان 1، نقدروا نكتبوها على شكل في بريم اتسيتيرا. دونك داكشي علاش هنايا درت هذا الوضع ديال الداله الجديده في، غير باش تسهل عليا الكتابه. وإلا جينا نلاحظوا عاود ملاحظه اخرى، شنو هي في دو 1؟ في دو 1 هي 1 الين دو 1 هي 0. دونك ماشي مشكل الا زدتها هنايا، ما غيوقع ليا حتى شي تغيير، دونك ما غتاثرش ليا على العباره ديالي. داكشي اللي غندير، غادي نقص 1 الين دو 1، وهذه راه ولات كتكتب لينا على الشكل التالي: 1 على في دو اكس موان في دو 1 سور اكس موان 1. شنو غادي ندير؟ غادي ندخل لا ليميت في المقام، غتولي كتكتب على هذا الشكل. فوالا، وهنايا الا لاحظنا شنو هي هذه لا ليميت ديال في اكس موان في 1 سور اكس موان 1، هي شنو؟ هي في بريم ادغوات حيت 1 بلس ديال 1 تو سامبلومون. داكشي علاش قلت لكم غادي غتوضحوا هذا الوضع ديال الداله، غير باش تبسط لينا انه يبان لينا ان هذه مشتقه سي تو. ولدينا شنو عندنا؟ في دو اكس ايغال اكس لين دو اكس
اذا الى حسبنا المشتقه في بريم دو اكس ايغال ln دو اكس بلس 1. بمعنى ديجا بعدا باش نحسبو في بريم راه في قابله للاشتقاق بيان سور يفو لو نوتي. اكس قابله للاشتقاق ln دو اكس قابله للاشتقاق، دونك جداء دالتين قابله للاشتقاق، داله قابله للاشتقاق، شي بسيط. دونك قابله للاشتقاق بمعنى المشتقه على اليمين في واحد كتساوي المشتقه على اليسار في واحد كتساوي المشتقه في واحد، اللي كتساوي عوضنا هنا ln دو واحد زائد واحد هي واحد. بالتالي الا جينا نعوضو هادي بواحد غتعطينا ان لا ليميت كونت اكس طون فيغ ان بلس ديال اش دو اكس هي واحد، اللي هي اش دو ان راه عطاوها لينا في المعطيات. فوالا لوبجيكتيف ديالنا لقيناه ولا ما لقيناهش؟ لقيناه. بالتالي اش متصله على اليمين في واحد. فوالا لو قالوا لنا على اليسار نديرو ان موان، لو قالوا لنا مشتقه في واحد متصله في واحد نشوفو في بلس ونشوفو في موان، بجوج على اليمين وعلى اليسار. فوالا لا دوزيام كيسيون ولا لا كيسيون باء طلبوا منا نبينو هاد المتفاوته بلوتو ln دو اكس اصغر من اكس موان 1 لكل اكس اكبر من واحد. هنا شنو غنديرو؟ غادي نوضعو واحد الداله اللي كتساوي ln دو اكس موان اكس بلس 1، نجيبو هذا لهاد الطرف ونبينو انها صغر من نبينو نديرو جدول التغيرات ديالها ونشوفو واش تزايديه ولا تناقصيه. لدينا اولا نعتبر الداله العدديه نسميها مثلا اف. انا ديجا شفت المعطيات تاع ليكزارسيس ما كايناش، ما استعملوش الداله اف، ما نستعملوش الجي حيت ديجا كاينه، ما نستعملوش مثلا، مهم غير باش ما تخلطش لينا وتا المصحح ما يتلفش نستعملو دي سامبول اللي ما كيتعاودوش في ليكزارسيس. نعتبر الداله اف المعرفه على المجال نخدمو ب 0 بلس لانفيني، وي 0 بلس لانفيني بما يلي. غادي نوضع اف دو اكس كما قلت كتساوي ln دو اكس موان اكس بلس 1. وشنو غنديرو؟ غادي ندرسو التغيرات ديال هاد الداله، لندرس تغيرات الداله اف على المجال 0 بلس لانفيني. دونك باش ندرسو التغيرات ديال الداله، لوبجيكتيف باش ندرسو التغيرات ديال الداله خاصنا نحسبو اف بريم نشوفوها واش موجبه ولا سالبه. دونك خاصنا نبينو اولا ان اف قابله للاشتقاق، عاد نحسبو المشتقه ديالها. اف بين انها قابله للاشتقاق، اف قابله للاشتقاق بين قوسين كمجموع، دائما نعللو ما خسرين والو، كمجموع دوال قابله للاشتقاق على 0 بلس لانفيني. ان قابله للاشتقاق اكس موان اكس بلس 1 قابله للاشتقاق، دونك اف قابله للاشتقاق. ولدينا دونك نحسبو المشتقه اف بريم دو اكس ايغال ان دو اكس بريم هي واحد على اكس موان اكس بريم هي موان 1. دونك شنو كنلاحظوا؟ نقدروا نكتبوها اوسي ان موان اكس سور اكس. دونك شنو كنلاحظوا؟ الا كان عندنا في حاله الا كان عندنا اكس كيساوي واحد، شنو عندنا اف بريم دو اكس غتولي كتساوي صفر. دونك اف بريم كتنعدم في واحد. نشوفو الا كان اكس كبر من واحد، الا كان اكس كبر من واحد دونك ان موان اكس صغر من صفر، دونك اف بريم دو اكس صغر من صفر سالبه. في حالة الا كان عندنا اكس صغر من واحد غادي تكون ان موان اكس موجبه، دونك اف بريم سالبه، دونك سالبه على سالب، غادي تكون ان اكس اصغر من واحد، دونك موان اكس كبر من واحد، دونك غتعطينا ان ان موان اكس سور اكس غتكون موجبه قطعا. فوالا دونك ممكن نديرو جدول التغيرات ديال الداله اف. دونك الداله اف معرفه من 0 لبلس لانفيني
من 0 بلس لانفيني 0 مفتوح، دونك ما معرفاش في الصفر. فوالا. الداله قلنا كتنعدم اف بريم كتنعدم في واحد. قلنا الا كان اكس كبر من واحد الداله اف بريم سالبه، وإلا كان صغر من واحد موجبه. الا حسبنا اف دو واحد صفر موان ان هي زيرو، دونك تزايديه تناقصيه. بقى نحسبو لي ليميت. ديما عللوا فاش كتحسبوا لي ليميت، عللوا ما فيها باس الا كتبتوهم، لان اولا نديرو لدينا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ou plus l'infini ديال f de x كتساوي la limite quand x tend vers plus l'infini ديال ln de x moins x plus 1. كديروا دي بتي زاستويس دي بتي جيمناستيك. هنا غنعمل مثلا ب x غتعطيني ln de x sur x النهايه اللي كنعرفوها moins 1 plus 1 sur x. دونك هذه كنعرفوها كتساوي صفر بلس لانفيني، هذه اوسي غتعطينا صفر، دونك كتبقى بلس لانفيني فوا moins 1 هي موان لانفيني. دونك لا ليميت في بلس لانفيني هي موان لانفيني باردون. و دو ميم غادي نجي نعاود نحسب لا ليميت في 0 بلس ديال f de x هي لا ليميت quand x tend vers 0 بلس ديال ln de x moins x plus 1. نعاودو نشوف واش تعطينا شكل غير محدد. هنا صفر، لا ليميت ديال ln de x في 0 هي موان لانفيني، 0 بلس هي موان لانفيني، دونك لا ليميت تعطينا موان لانفيني، دونك حتى هنا موان لانفيني. دونك الداله كخلاصه عندنا الداله تزايديه على المجال صفر واحد، صفر مفتوح، وتناقصيه على المجال واحد بلس لانفيني. نكتبها. لدينا كخلاصه ديال جدول التغيرات اللي حصلنا عليه اف تزايديه على المجال صفر مفتوح واحد مغلق، وتناقصيه على واحد بلس لانفيني، ولقينا بلي اف دو واحد كتساوي صفر، بمعنى الا كتبنا اف دو واحد كتساوي صفر بمعنى كنسميو صفر قيمه قصوى ولا قصويه، يعني صفر قيمه قصويه للداله اف على صفر بلس لانفيني. شنو كتعني كذلك؟ كتعني ان لكل اكس من صفر بلس لانفيني اف دو اكس صغر قطعا من صفر. هذا هو المعنى ديال صفر قيمه قصويه للداله اف على هذا المجال. نعوضو اف بالتعبير ديالها. شنو غتعطي لينا؟ ln de x moins x plus 1 صغر من صفر، بيان سور لكل x كبر من صفر. ln de x صغر من x moins 1 لكل x من صفر. نشوفوا شنو طلبوا منا في السؤال مطلوب لنا نبينوا ان ln de x صغر من x moins 1 لكل x كبر من واحد. حنا بيناها لكل x كبر من صفر بسيطة، بما ان عندنا المجال واحد بلس لانفيني ضمن المجال 0 بلس لانفيني، فإن هذه العبارة صحيحة كذلك لكل x أكبر من واحد. العبارة ln de x صغر من x moins 1 عبارة صحيحة. فوالا، دونك هذا الشطر الأول من السؤال. الشطر الثاني طلبوا منا نستنتجوا أن الدالة اش تناقصية قطعا على المجال واحد زائد لا نهاية. دونك طلبوا منا نبينوا أنها تناقصية، دونك باين أننا خاصنا ندرسوا التغيرات، ولكن قالوا لنا استنتج. دونك ضروري نستعملوا هاد العبارة. حنا غنشوفوا فين غنستعملوها. دونك شنو عندنا؟ هذا الشطر الثاني من السؤال. لدينا نشوفوا بعدا الدالة اش فين هي، نكتبوها اش دو اكس كتساوي اكس ناقص واحد على اكس ln دو اكس لكل اكس كبر من واحد طبيعة الحال. فوالا، شنو غنمشيو نديرو؟ نحسبو اش بريم دو اكس. اش دالة قابلة للاشتقاق،
بولي هذا شنو كنسميوها x moins 1 قابل للاشتقاق، x ln de x قابل للاشتقاق كجداء دالتين. دونك لو رابور راه قابل للاشتقاق. دونك اش بريم دو x كتساوي بشويه علينا نحسبوا المشتقه تاع اش. هادي بريم غتعطينا واحد فوا x ln de x moins x moins 1 fois x ln de x le tout prime اللي غتعطي لينا ln de x plus 1 على المقام او كاري. نشرو هادي نشوفو واش غتعطي لينا x ln de x moins x ln de x moins x plus ln de x moins تكون بلس حيت موان هنا غتعطينا موان 1 مع لو موان بلس 1 لو تو على x ln de x او كاري. نبسطو بهادي غتمشي لينا. دونك غتبقى ln de x moins x plus 1 على x ln de x او كاري. شنو كيبان لينا هنا؟ الاستنتاج ديالنا فين غنستعملوها؟ هي الداله اللي خدمنا بها f اللي سميناها f حسب السؤال السابق. نعلم ان ماشي حسب السؤال السابق، حسب هاد لابارتي الاولى ديال السؤال. نعلم ان ln de x نجيبوها للجهه الاخرى موان x بلس 1 صغر من صفر لكل x كبر من واحد قطعا، و بيان سور x ln de x او كاري راه موجبه، اي مربع راه موجب. اذا سالب على موجب كيبقى سالب. دونك اش بريم دو اكس اصغر قطعا من صفر لكل اكس كبر من واحد، ومنه الدالة اش تناقصية قطعا على المجال واحد بلس لانفيني واحد مفتوح. فوالا دونك ما احتاجيناش نديرو جدول التغيرات اولا، لاننا استعملنا الاستنتاج اللي لقيناه في الجزء الاول من السؤال. سؤال تاني الف طلبوا منا نحسبوا لا ليميت كون x تون فيغ بلس لانفيني ديال h دو x. حساب نهايه عادي. لا ليميت كون x تون فيغ بلس لانفيني ديال h دو x كتساوي لا ليميت كون x تون فيغ بلس لانفيني ديال x ناقص واحد على x ln دو x. ممكن نكتبوها على الشكل التالي، نفرقوا x على x ln de x moins 1 على x ln de x. هنا غادي تبسط لينا x غتبقى واحد على ln de x لا moins 1 sur x ln de x. هادو نهايات معروفين. غتعطي لينا هادي صفر لأن واحد على بلس لانفيني. هادي كذلك غتعطي لينا صفر، دونك صفر موان صفر صفر. دونك لا ليميت كون x تون فيغ بلس لانفيني دو h دو x كتساوي صفر. في نفس السؤال عندنا جزء آخر، ضع جدول تغيرات الدالة f. جدول تغيرات الدالة f، الدالة h بلوتو. دونك عندنا الدالة h معرفة من واحد لبلس لانفيني. قلنا أن الدالة في سؤال باء ألف واحد باء بين أن اش تناقصية، دونك اش بريم لقيناها سالبة. دونك الدالة تناقصية على المجال واحد بلس لانفيني. إلا حسبنا ليماج دو ان غتعطينا واحد، ماشي حسبناها ديجا عطاوها لينا في المعطيات، ولا ليميت راه يلا حسبناها في بلس لانفيني هي صفر. فوالا هذا هو جدول تغيرات الدالة اش. السؤال اللي بعدو طلبوا منا نستنتجوا أن اش دو اكس محصورة ما بين صفر وواحد قطعا في صفر أو يساوي في واحد لكل إكس كبر من أو يساوي واحد. فوالا هنايا غادي نستعملو شنو كنسميوه تقابل، ما نسميه بالتقابل. غتشوفوا كيفاش غادي نستعملوه. شنو عندنا الدالة، شنو كنعرفوا على الدالة اش؟ عندنا الدالة اش متصلة باغ ديفينيسيون، ولقيناها تناقصية قطعا على المجال واحد بلس لانفيني. دونك شنو كنعرفوا على الدالة اش؟ لدينا اش متصلة
وتناقصية قطعا على واحد بلس لانفيني، بحيث نحسبو اش دو عندنا الدالة متصلة ورتيبة قطعا، en particulier تناقصية قطعا، دونك راها تقابل من واحد بلس لانفيني، ليماج ديال واحد بلس لانفيني بالدالة اش. حنا نحسبو ليماج ديال الاولى اش ديال واحد بلس لانفيني، اش تناقصية دونك غادي يتقلبو لي بور، غتولي هنايا لا ليميت كونت اكس تون فيغ بلس لانفيني ديال اش دو اكس، وهنا غتكون ليماج دو ان هنا مغلق. فوالا لا ليميت سبقينا حسبناها هي صفر، و اش دو ان هي ان. اذا اش تقابل من المجال واحد عفوا بلس لانفيني نحو المجال، نحو الصورة ديال المجال بالدالة اللي لقيناها كتساوي صفر واحد مغلق. فوالا لقينا ان اش تقابل. نشوفوا واش غينفعنا هادشي. شنو كتعني ان اش تقابل من هذا المجال لهذا المجال؟ كتعني ان اذا اولا ومنه كتعني ان لكل اكس من واحد بلس لانفيني يوجد y وحيد في المجال 0 بحيث y كيساوي h دو x. هذا التعريف ديال التقابل اللي شفناه في الدرس، او بمعنى اخر او انكور لكل x كينتمي لواحد بلس لانفيني توجد دالة وحيدة h دو x كتنتمي لزيرو واحد. وهذه شنو معناها؟ معناها ان h دو x محصورة ما بين صفر قطعا واحد او يساوي لكل x كبر من او يساوي واحد. فوالا هادشي اللي مطلوب لنا في السؤال. فوالا دونك استعملنا التقنية ديال التقابل، كنت من التعريف اللي شفناه في الدرس ديال التقابل عطى لنا هاد ليكسبرسيون اللي بغاو في التمرين. ننتقلوا الان للجزء الثاني ديال التمرين. زادوا لنا دالة أخرى، دالة عددية جي معرفة على المجال واحد بلس لانفيني بما يلي جي دو إكس كتساوي تكامل من إكس لموان إكس كاري ديال الدالة واحد على جذر تي إلين دو تي دي تي لكل إكس كبر قطعا من واحد، وعطاونا القيمة ديال جي دو واحد كتساوي إلين دو دو. فوالا دونك هنايا دخلوا لينا تكامل. داكشي باش قلت لكم هاد التمرين زوين بزاف، فيه تكامل، فيه دراسة الدوال، فيه كلشي داكشي اللي تقدروا تلقاو في التمرين ديال الوطني. السؤال الاول طلبوا منا نتحققوا من هاد المتساويه. اش كيقول لك؟ تحقق، عرف انه يعني حساب بسيط ديال التكامل مثلا في هاد الحاله دائما تحقق فيريفيي كو دائما كتكون بسيطه، دونك كيكون حساب بسيط اون جينيرال. نجيو حنايا نتحققوا من هاد التكامل واش غيعطي لنا الين دو دو. لدينا لانتيغرال ديال اش ديال سحبني ديال هاد الداله اوكي ديال واحد على تي الين دو تي من اكس لاكس كاري دي تي كيساوي. دونك هنا كنشوف كاين ان موان. جو فيريفي واش كاين نيت هنايا ان موان و حيت شفت هنايا ما كاينينش لي موان، دونك جو بونس هنايا كاين. جو فيريفي. فوالا دونك بون ريمارك هنايا ما كاينش ان موان. داله جي معرفه بلانتيغرال من اكس لاكس كاري ما كاينش موان. اوكي دونك نحسبوا حنايا التكامل اللي يطلبوا منا دابا. خاصنا نتلاقاو كيساوي الين دو دو. نجيو نحسبوا التكامل عادي لانتيغرال ديال اكس كاري. هنا غادي نديروا واحد الملاحظه بسيطه. نتوما خاصكم تلاحظوها ديجا كي تشوفوا هاد لانتيغرال، خاصكم تلاحظوها نورمالمون. شنو هي ان هاد تي الين دو تي المشتقه ديالها هي شحال هي المشتقه تاعها؟ الا درنا تي الين دو تي بريم تو بريم سبقينا حسبناها في الاسئله اللي سبقوا، هي واحد زائد الين دو تي، واحد زائد الين دو تي. دونك ضروري هنايا نبينو ديك واحد زائد الين دو تي. كيفاش؟ غادي نزيدو نقصو الين دو تي. ديجا عندنا واحد، غنزيدو الين دو تي ونقصوها.
فوالا ما درنا والو، زدناها ونقصناها، ما عندنا حتى شي مشكل. تي لين دو تي نخليوها كما هي دي تي. غتشوفوا علاش اللي مازال ما بانت ليه، راه باينه. المشتقه ديال الالين، المشتقه ديال الالين هي واحد على ديك الداله اللي كاينه في وسط الالين. باردون، هي المشتقه تاع ديك الداله اللي في وسط الالين على الداله اللي في وسط الالين، وحنا بغينا تكون عندنا هنايا مشتقه ديال هذا، داكشي علاش زدنا ونقصنا الين دو تي. بون سا فا ايتر كلير بار لا سويت. اكس من اكس لاكس كاري ديال نفرقوهم، واحد زائد الين دو تي على تي الين دو تي موان الين دو تي على تي الين دو تي. فوالا هنايا غادي تمشي لينا بعدا الين. ممكن نفرقوا لانتيغرال اكس كاري ديال واحد على تي دي تي. فوالا هنا دابا راه بدات كتبان هذه المشتقه ديالاش باينه، مشتقه ديال الين ديال تي الين دو تي، لان اون جينيرال انا نكتبها هنايا اون جينيرال المشتقه ديال الين دو اف دو تي دو تو بريم شنو هي اف بريم دو تي على اف دو تي. اف هاد الحاله عندنا هي تي الين دو تي، و اف بريم هي واحد زائد الين دو تي، سي تو. يكفي تلاحظوا هاد الملاحظه من الاول باش يبان لكم هاد لاستوس ديال انكم تزيدوا تنقصوا الين دو تي. فوالا دونك هذه هي المشتقه ديال الين ديال تي الين دو تي اكس اي اكس كاري موان، وهذه هي المشتقه تاع الين دو تي. فوالا نعوضوا ديريكتومون. هذه هي الين دو اكس كاري الين دو اكس كاري موان الين دو اكس الين دو اكس، هذه غتعطينا موان الين دو اكس كاري موان الين هي بلس الين دو اكس. فوالا الين دو A moins ln de B هي ln de A sur B. Donc هذه هي ln de x carré ln de x carré sur x ln de x. La même chose هنايا، يعني إلا عوضنا باردون إلا عملنا بموان غتولي هنايا موان ln de x carré sur x. هادي نهبطو هاد لو كاري، ln كيهبط لينا الكاري، donc غتكون هي 2x carré ln de x sur x ln de x moins ln ديال x هذه غتمشي لينا، غتمشي الكاري مع x و ln مع ln، غتبقى لوغاريتم دو 2x moins لوغاريتم دو x اللي هي لوغاريتم دو 2x sur x اللي هي لوغاريتم دو 2. نمشي اكس مع اكس، وهادشي يطلبوا منا نبينو تحقق ان فوالا. السؤال باء طلبوا منا نتحققوا من هاد العباره كذلك حتى هي نتحققوا، دونك غيكون ان كالكول ديريكت، ان كالكول فاسيل. جي دو اكس موان الين دو 2 كتساوي هاد لانتيغرال. نبداو نحسبوا جي دو اكس موان الين دو 2 شحال غتعطي لنا. نعوضو جي دو اكس بليكسبرسيون ديالها هي لانتيغرال من اكس لاكس كاري دو 1 سور راسين تي الين دو تي دي تي، و الين دو 2 نعوضوها بهاد لانتيغرال اللي لقيناه في السؤال السابق من اكس لاكس كاري ديال واحد على تي الين دو تي دي تي كتساوي. هنا نحاولوا نوحدوا المقام باش يكون عندنا كسر واحد. ديجا ندخلو هذا في واحد لانتيغرال يبقاوش جوج، واحد على راسين تي الين دو تي دي تي موان bon je vais laisser le dt à la fin 1 sur t ln de t dt égal. هنا غادي نحاول نوحد المقام بالتي الين دو تي، انتغرال من اكس لاكس كاري ديال راسين دو تي، لان واحد على راسين تي ممكن تكتب على شكل راسين تي على تي. فوالا داكشي اللي درت موان 1 سور تي الين دو تي دي تي égal نوحدو المقام راسين تي موان 1 سور تي الين دو تي من اكس لاكس كاري
جو بونس هادشي يطلبوا منا وي سي سا فوالا. ندوزو لا كيسيون جيم. سؤال جيم طلبوا منا نبينو هاد التعبير ولا هاد المتساويه جي دو اكس موان ان دو دو. هاد المره كتساوي لانتيغرال من جذر اكس لاكس ديال هاد الداله تي موان على تي ال ان دو تي دي تي. هنا ملي غيبانو لينا لي بوغ نتبدلو دونك غادي يكون واحد التغيير متغير كيبانو ليكم هنا لا ميم اكسبرسيون جي دو اكس موان ان دو دو، هنا جي دو اكس موان ان دو دو، وهنايا لي بوغ د لانتيغرال مبدلين دونك غيكون تغيير متغير. شنو هو التغيير المتغير؟ هو نضع نديرو y ولا نديرو u ايغال جذر تي. دونك شنو غيكون عندنا؟ اذا دي دو u سور دي تي هي واحد على جوج جذر تي. دونك بعبارة أخرى دي تي غتكون كتساوي جوج u دي دو u. فوالا. دونك إلا كان تي كيساوي إكس، إلا خدات تي القيمة إكس دونك u غياخد القيمة جذر إكس. وإلا كان تي كيساوي إكس كاري u غياخد إكس. فوالا. دونك نجيو نكتبو هاد لانتيغرال اللي لقينا في السؤال السابق بتغيير متغير. دونك لانتيغرال من إكس لإكس كاري ديال جذر تي موان 1 sur t ln de t dt égal. هنا غادي تولي جذر اكس وهنا غادي تولي اكس. جذر تي هي u تي ln de t غتولي u كاري ln de u كاري. d de t قلنا هي 2u d de u. فوالا. شنو غادي ندير هنا؟ نهبط هاد جوج ديال ln u moins 1 sur 2u carré ln de u fois 2u du غير باش تمشي ليا هاد جوج مع جوج. دونك غتمشي ليا جوج مع جوج غادي تبقى لانتيغرال من راسين دو x الاكس ديال u moins 1 sur غتمشي جوج u بلوتو غتمشي جوج u مع جوج u غتبقى u moins 1 على u ln de u. donc g de x اللي هي كتساوي هادي g de x moins ln de 2 اللي لقيناها كتساوي هاد لانتيغرال اللي بدينا به كتساوي هاد لانتيغرال. غير في السؤال شنو معطينا؟ معطينا غتقولوا هنا عندنا تي وهنا عندنا u بحال لي بورن حيت u و تي غير دي فاريابل دي بورن ديال لانتيغرال ما كاينش فرق بيناتهم بحال u بحال تي. دونك ممكن نكتب بلاصه او تي بدون اي اشكال. فوالا ليكسبرسيون يطلبوا منا بيان سور pour tout x supérieur strictement à 1.